وينك يا حلو؟ طلع علينا يا قمر. لك يحن علينا، الله يحن عليك. لك والله كل جيتنا مشانك. شو يا؟ لا الجماعة رجعوا. لك العمى بقلبهم، العمى بقلبهم. لك سلام واهلها طفشوا من البناية، شو بدهم فينا بقى؟ بس سلام واهلها انتوا اللي طفشتوها. ايه طبعا، مصلحة البناية فوق اي شيء ثاني. قوم لكان، قوم اطلع وحاجتك لعبت مثل الارنب. قوم اطلع ووقف الجماعة عند حدهم. لك لا اله الا الله، لا اله الا الله، كل مرة بتقولي لي هالكلمة. لك ما في غيري بهالبناية. نظرة واحدة على حب الخليل. لك لا تكون بخيل يا جميل. لك طلع علينا يا قمر، نحن بيحلمانا السهر. Life is life. Everybody say. لك بمين عم يتغزل هالحيوان؟ بمين؟ أكيد بسلوى بنت نزار. قديش عمرها سلوى بنت نزار؟ يمكن بالصف 11. الحمد لله، الحمد لله لساتها بنتنا صغيرة. اصطفلوا فخاري كسر بعضه. فينا هالضل خلينا. شو يا حلو؟ ما بدك تسهر معنا؟ طيب نحن بنسهر معك. شوف هيك نطلع نسهر عندك؟ نطلع، ليش لحتى ما نطلع؟ روح شايف لك. روح شريك. لا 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 لا. شو بك؟ لك سامعة؟ لك هدول طالعين على الدرج، العمل يضربهم ما اوقعوا. قلت لك ما دخلنا، فخاري كسر بعضه، طفي الضو ونام. جمال، جمال. ايه لك شوفي، هدول طلعوا على الدرج. هلا مشان هيك فيقتيني؟ طب بركي طلعوا لعنا او كسروا الباب او عملوا شي شغله. حاكم هدول ما بيخافوا الله. لك حبيبتي اطمني، انا قفلت الباب منيح. بعدين تعي لقلك لك، نحن ما عندنا بنات نطمع فيهم، كل اعمار اولادنا بالسنتين وبالثلاثه. بقى اطمني حبيبتي، طفي طفي الضوء، طفي. ستي الحمد لله الجماعة مو جايين لعنا. لك مزبوط، بس هدول عم يدقوا على بيت جارنا نزار. ايه كل الحق على هي بنته سلوى. لك الله يقرف عمرها، لسه ما فقست البيضة عنا شفتهم لاحقينا. يا ستي نشكر الله، بناتنا لساتهم صغار كثير. يا عالم دخيلكم الحقوني، ولي يا ناس، يا عالم الحقوني، ولي. سمعاني؟ يخرب بيتها ما أبو صوتها. يا ناس، يا عالم الحقوني. تصبحي على خير. قلت لك ما دخلنا، فخاري كسر بعضه، طفي الضو ونام. الحمد لله لساتها بنتنا صغيرة. اصطفلوا فخاري كسر بعضه. فينا الضو خلينا. يا ناس، اوعي تفتحي الشباك، اوعي.